الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نحاول نشوفوا الدرس الأول من أساسيات في الميكانيك اللي تحت عنوان تأثيرات السطح والاحتكاكات. هاد لا نوسيون ديال الاحتكاكات هي مهمة بزاف وغادي تحتاجوها في الميكانيك، والاغلبيه ما ميتريزياش مزيان حيت شفتوها اغلبيه في ترون كومون في الجدول المشترك ولا باك. اذا نحاول من خلال هذا لو كور هذا من هاد لا فيديو نحاول نذكر بها ونفهم شي حوايج فيها. دونك بالنسبه لتاثير السطح غادي ناخذ واحد الحاله ديال واحد الجسم. دونك ناخذ جوج حالات، حاله غادي ندرسوها مع الاحتكاكات، يعني بوجود احتكاكات، وهنا غادي ندرسوها بدون احتكاكات. يعني في التمرين تيقول لك راه تنهملوا احتكاكات مهمله بدون احتكاكات. دونك هنايا الا جينا نديرو مثلا جرد القوى مطبقه على هذا الجسم هذا، غادي نقولوا بانه كاين تاثير الوزن مثلا اللي هو بي في كلتا الحالتين، وغادي نقولوا كاين القوه الثانيه. دونك جرد القوى المجموعه المدروسه هي هذا الجسم هذا جرد القوى. دونك الجسم بي وزن الجسم. دابا المشكل هو انه هاد ار هادي كاين اللي يوقع ليه خلط، كيسحب لي بانه هاد ار هي الاحتكاكات، الوغ كو هاد ار كتسمى تاثير السطح، لا رياكسيون دي بلون. دونك تاثير السطح، شنو معنى تاثير السطح؟ هو التاثير اللي كيخلقوا هاد السطح هذا في هاد الحالتين. دونك هاد تاثير السطح هذا خصنا نفهمو مزيان مناش كيتكون. دونك نبداو بالحاله مع الاحتكاكات. نفترض انه الحركه كتتم في الاتجاه هذا في الحالتين بجوج. الا كانت الحركه كتتم في الاتجاه، دونك الاحتكاكات بعد نقطه منين كنبداو نمثلوها ماشي من مركز ثقل الجسم، كنمثلوها من بلاصه ديال التماس ديال الجسم مع السطح، بمعنى انه هاد البلاصه هذه بالضبط، يعني ناخذوا النص ديالها ونمثلوها. دونك عندنا هنايا الخط العمودي، عندنا هنايا الخط الافقي. دونك كنمثلوها مائله عكس منحى الحركه. دونك الحركه اللي كانت غاديه بحال هكذا، دونك الاحتكاكات كيكونوا غاديين عكس منحى الحركه. دونك غادي نمثلوها هكا. دونك هذه هي ار. دونك هذه هي تاثير السطح، وهاد ار بدورها كتنقسم لجوج. دونك اسقاط على المحور العمودي كيعطيني هادي، كيعطيني سكون نابيل ار ان. دونك هي المركبه المنظميه. والاسقاط على المحور او اكس كيعطيني هادي اللي هي ار تي، المركبه المماسيه، لا كومبوزونت طونجونسيال. دونك كنكتبوا بانه ار تساوي شنو؟ تساوي لي ار تي زائد ار ان، يعني مجموع المتجهي ديال ار تي زائد ار ان. دونك انتبهوا معايا دابا مزيان، خصنا نفهموا شنو كتعني ار ان ونفهموا شنو كتعني ار تي. دونك ار قلنا شنو هي تاثير السطح، لا رياكسيون دو بلون. دونك هاد تاثير السطح هذه كنقسموها لجوج، جزء هو سميتو ار ان وجزء سميتو ار تي. شنو هي الار ان؟ ار ان علاش عموديه؟ ار ان هي القوه اللي تتهز الجسم، تتخليه ما تخليش يهبط يطيح. دونك بحال تنقولوا هي الهزه، هي الحامل. داكشي علاش هي عموديه اللي كتلاحظوا دايره بحال هكا. و ار تي شنو هي؟ ار تي هي الاحتكاكات. هاد ار تي هي الاحتكاكات. دونك هاد ار تي هادي هي لي فروتمون، هي الاحتكاكات، وكنرمزوا ليها غالبا بالحرف اف صغيره. ردوا معايا البال مزيان. دونك هاد ار احتكاكات شنو هي اف. دونك ار هي تاثير السطح، ار ان هي القوه الحامل اللي كتهز الجسم عموديه مركبه المنظميه، ار تي هي الاحتكاكات اللي هي كنرمزوا ليها غالبا اف صغيره. وانا نكتب انه ار كتساوي ليا ار ان بلس بسيت اف. ردوا البال هذا مجموع متجهي ماشي مجموع جبري، بمعنى الا كان القيم ممكنناش نخدموا هذه العلاقه باش نحسبوا، حنا غادي نجيو ليها دابا. دونك قلنا بانه ار كتساوي ار ان زائد اف، او لا المركبه المنظميه مركبه المماسيه. دونك انتبهوا معايا، الا قلنا بانه ار كتساوي ار ان زائد اف في الحاله اللي كان عندنا بدون احتكاكات، نرجعوا لهاد الحاله دابا. الا ما كانش عندنا احتكاكات شنو كتعني هاد الهضره؟ كتعني بانه اف ما كايناش. دونك ار اللي هي ار ان بلس اف او لا ار تي، هاد اف ما بقاتش، ولات كتساوي ولات منعدمه، متجهه منعدمه، او القيمه ديالها الجبريه كتساوي زيرو. اذا كتولي عندي في هذه الحاله ار شنو كتساوي
ار ان. دونك ما معناها انه هاد المتجهه ار اللي هي تاثير السطح كتولي هي نفسها ار ان. داك الشيء علاش بدون احتكاكات فاش كنبغيو نرسموا ار كنرسموها عموديه على السطح. ردوا البال، عموديه على السطح ماشي عموديه بحالها بحال بي كتكون عموديه على الورقه بمعنى انها عموديه على شاقوليه كما كنقولوا فيرتيكال. ار ان كتكون عموديه على السطح. الا كان السطح مائل حتى ار ان غادي ديروها عموديه على السطح المائل. مفهوم؟ دونك هذا من جهه. دونك دابا فهمنا علاش دونك هذه ار ان راه هي نيتها هي ار. دونك ار كنرسموها بدون احتكاكات كنرسموها عموديه على السطح اللي هي بدورها هي ار ان. دونك مفهوم؟ هذه من جهه. دونك دابا الا قالوا لينا مثلا في الحاله مع الاحتكاكات. دونك مع الاحتكاكات كيكون عندي ار كتساوي لي ار ان زائد ار تي. دونك هاد الزاويه باش كيكون مايل هاد الزاويه هادي اللي ما بين ار وما بين ار ان كنسميو لها في، كنرمزوا لها في وكتسمى زاويه الاحتكاك. دونك في هي زاويه الاحتكاك. ما معنى زاويه الاحتكاك؟ هي بشحال مايله ار على المركبه المنظميه ار ان. وبعض المرات كيطلبوا منكم انكم تجبدوا هاد الزاويه هذه. الوغ كيفاش غادي نديروا؟ انتبهوا معايا مزيان. غادي نخدموا في هذا المثلث هذا المثلث قائم بالزاويه هنايا. دونك نخدموا فيه. دونك الا درنا الطونجون ديال هاد الزاويه في طونجون ديال الزاويه في اشنو كيساوي؟ الطونجون كيساوي الضلع المقابل على الضلع المحاذي ياك. دونك شنو هو المقابل ديال الزاويه؟ هو هذا. وبما ان هذا متوازي اضلاع دونك هذا كيساوي هذا. دونك المقابل ديال الزاويه فيه هو هذا اللي هو ار تي. دونك ار تي مقسومه على قلنا المقابل المحاذي. شنو هو المحاذي في الحاله؟ هو ار ان. دونك ار تي مقسومه على ار ان. دونك هذه هي طونجونت في. وهاد الطونجونت في كنرمزوا ليها بك. دونك ك كتساوي طونجونت في اللي هي كتساوي ار تي سو ار ان او لا اف على ار ان تشيت اف على ار ان. وهاد ك هادي كنسميوها هي معامل الاحتكاك. شنو هو المعامل الاحتكاك؟ هو المعامل كيبين لينا الدرجه ديال الاحتكاكات واش كاينه ولا لا. كيكون هو بدون وحده. مفهوم؟ دونك دونك ك هي معامل الاحتكاك. ك اللي هي طونجونت في كتساوي ار تي على ار ان او اف على ار ان. كتمكننا نجبدوا بزاف ديال الحوايج ونقدروا نجبدوا منها زاويه الاحتكاك على حسب الاحتياج ديال كل حاجه. نقدروا نجبدوا منها اف، نقدروا نجبدوا منها ار ان، نقدروا نجبدوا منها شحال من حاجه. دابا السؤال اللي كيتطرح هو كيفاش نقدروا نجبدوا ار الا كانت عندنا ار ان زائد اف، او الا كانت عندنا كانوا ديجا حسبنا ديجا ار ان وحسبنا اف باغ اكزومبل، او حسبنا ار تي. دونك كيفاش نقدروا نجبدوا ار؟ في هذه الحاله شحال من واحد كيجي غادي يقول لي نكتبوا ار كتساوي ار ان بلس ار تي او بلس اف ونخدموا عادي. دونك دونك هنا هذه كما قلت لكم انها علاقه متجهيه ماشي جبريه. بمعنى انه فاش يكون عندكم ار ان ويكون عندكم ار تي يمكن لكم تجمعوا هذه مع هذه وتخرج لكم ار. لا، كنديروا العلاقه ديال المنظم ديال الجبر او اللي قريتو في السنه الثالثه اعدادي اللي هي ار كتساوي ليا غاسين كاري ديال ار ان كاري بلس ار تي كاري. دونك هذه العلاقه اللي يمكن ليا اننا نحسبوا بها ار الا كانت عندي ار ان وكانت عندي ار تي. دونك ار كتساوي ار ان او كاري بلس ار تي او كاري او بلس اف او كاري. دونك ردوا البال فاش تبغيو تجمعوا جبريا ما نستعملوش هذه، اولا نقدروا نستعملوا هذه العلاقه هذه ونجبدوا منها كلشي. كنعرفوا بانه طونجون ديال في كيساوي ليا ار تي باردون سور ار ان. دونك في هذه الحاله نقدر نلعب بهادو كما بغيت وعلى حسب المثلث اللي عندي انايا. دونك على حسب هذا المثلث هذا نقدر الا كانت عندي ار تي وعندي الزاويه فين نقدر نجبد، وعندي عندي ار ان وعندي الزاويه فين نقدر نجبد ار تي. ندير ار تي كتساوي طونجونت في فوا ار ان وهي غاده على حسب الاحتياجات ديالي. كما نقدر نخدم بالكوسينوس ونخدم بالسينوس بيان سور. دونك بحال هكا الا جينا نطبقوا باغ اكزومبل السينوس ديال في هذا المثلث هذا. دونك السينوس ديال الزاويه في اشنو كيساوي؟ الضلع المقابل على الوتر. الضلع المقابل هو ار تي على الوتر هو ار. دونك هذه العلاقه يمكن لي نجبد منها مثلا ار الا كنت محتاج ار وعندي ار تي وعندي الزاويه في. دونك نطبق السينوس. الحاله العكسيه مثلا الا قال لك جبد لي زاويه الاحتكاك وانت عندك هذه وانت عندك ك. دونك الا قال لك جبد لي زاويه الاحتكاك شنو طبق هذه العلاقه هذه نيت. دونك طونجونت في اشنو كيساوي؟ كيساوي ار تي
على ار ان. دونك على ار ان باردون. دونك تقدر تكون انت حاسب هذه، عندك القيمه ديال هذه تحطها، وعندك القيمه ديال هذه تحسبها، يخرج لك واحد العدد مثلا، واحد العدد. وديك الساعات كتجبد لا كالكولاتريس ودير الداله العكسيه ديال طونجونت اللي هي طونجونت موان 1. كالكولاتريس طونجونت موان زي ديال هاد القيمه اللي خرجت لك، ديال هاد القيمه هذه، والقيمه اللي خرج لك ديك الساعه تخرج لك بالدوغري